واحد قادر يبدل لك حياتك كاملة من A حتى Z. وباش توصل داكشي اللي انت باغاه خاصك حاجة وحده وهي تبداي. وهذا الفيديو طلع لك انت بالضبط، انت اللي كتفرجي فيا، ماشي كلشي طلع ليه، ولكن انت طلع لك حيت هذه علامة لك باش تبداي. والا تبعتي معايا هادشي اللي غنقول لك في هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، تاكدي معايا انك انت في 2025 غتصدمي في راسك وغتقولي كيفاش انا كنت هكا في 2024. فركزي معايا، جيبي ورقة وستيلو واجي نبداو. اول حاجة بغيت نقول لك هما هاد الخطوات كاملة اللي غنقول لك دابا غادي تسدي فمك، غادي تسدي فمك وما غتقوليهم حتى شي حد، ما غتقوليش لشي واحد شوفي انا راه كندير وبغيت نبدل راسي في 2025 وراني بديت كندير هاد العيب. لا، غادي تسكتي، غادي تسدي فمك، غتصنتي هادشي اللي غنقول لك وغديريه بينك وبين راسك في السكات، الا بغيتي داكشي يكون فيه البركة والا بغيتيه يصدق. ثاني حاجة باش تبداي 2025 بطاقة جديدة وحيوية جديدة وافكار جديدة، خاصك تبدلي المحيط ديالك. كيفاش غنبدل المحيط ديالي؟ غتسوسي عليك البشر. من الاخر غادي نجيك وغنقول لك سوسي عليك البشر. هذيك صاحبتك اللي ما كتستافدي منها والو، هذيك صاحبتك اللي كتبقى غير تنمي انت وياها، كتجي كتبقى عطينا غير الغيبة في عباد الله والنميمة وكتجمعوا في السيئات. هذيك صاحبتك اللي جاراك لتحت فين ما انت باغا تحفظي هي باغا تخرج تنوضح وباغا تدور وباغا تدور وباغا انت ما كتخليكش تحفظي. هادشي كامل غتحطي قدامك ورقة وغتقولي هذه تصلح ليا، هذه ما تصلح ليا، هذه تصلح ليا، هذه ما تصلح ليا، حيت في الاخر راه ما غيوقف معاك حتى شي حد. ما تجينيش شي وحده وتقول لي لا حشومه، لا ولكن، لا ولكن، ما كاين حتى ولكن. خاصنا نعطيو تضحيات الا بغينا نزيدو للقدام. ما يمكنش انت ديك صاحبتك حيت حشومه انا غنبقى معاها، ما قلتش لك تخاصمي معاها وتضاربي معاها وتريشي معاها ولا شي حاجة، انا قلت لك نقصي من داك الحتيت معاها، نقصي من ديك الهضرة معاها، ديك الرفقة اللي تبقى لاصقه فيك هكا بزاف ما عندنا ما نديرو بها. الناس en général اللي غادي يكونوا غير كيضروك وكيهبطوك لتحت، غتحطي ورقة وغتهضمي عقلك ماشي قلبك، عقلك وفكري هذا يصلح لي، هذا ما يصلح لي، هذا يصلح لي، هذا ما يصلح لي. هذه واخا ما كرتحش معاها مسمومة، ولكن الصراحة ملي كنحتاج في القراية كتوريني غنتصاحب معاها بالزمن، كتصاحبي معاها مسمومة، حنا ما سوقناش فيها مسمومة ماشي مسمومة، كتستافدي منها شي حاجة donc غنتصاحب معاها. هذه الصراحة عزيزه عليا ضحوكيه وداكشي، ولكن راه ملي كنكون معاها ما كنركزش في الدرس، غنساليو معاها ما غنبقاش معاها. انا المهم خاصني ننجح في 2025، انا باغا ننجح، ما بغيتش نكون. شحال من عام وانت كضحكي، شحال من عام وانت كتقرقبي لنا، شحال من عام وانت شاده النميمة، ما نفعاتك هادشي بشي حاجة؟ لا، الا قلت لك انا غير عام واحد صبري، عام واحد، عام واحد صبري وشدي الطريق مقاده، من موراها ارا ما تنمي وارا ما تضحكي وارا تدبري راسك حياتك. هذيك عام واحد صبري فيه وخدمي فيه على راسك وسوسي عليك البشر. شحال من وحده كتكون صاحبتكم في ال groupe وكذا، تجي واحد العام تتغبر عليكم، تتولي عاطيه القراية طا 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 طا، في الاخر العام نتوما كتبكيو وهي كتضحك فرحانة براسك، كتقولوا ها هي كتضحك وكتحفظ. هذا هو النوع اللي كيعجبني، كيضحكوا وكيحفظوا، وقت الحفاظه حفاظه، وقت الضحك ضحك. دابا حنا باغيين نبداو واحد العام version جديدة لينا، donc خاصنا نضحيو. واحد ما خدامش ما عندي ما ندير به، الله يعاون سيدي، الله يعاون لاله. حنا جداد، ناس جداد، محيط جديد. نفس الشيء حتى في ال social media. في ال social media تخلي عندك الانستغرام ديالك عامر ب des influenceurs انت ما كتستافدي منهم والو. وحده كتوريك حياة ديالها، دخلنا عليك بالله، وحده ال concept ديالها غير تفاهه، علاش غتبقاي تفرجي فيها؟ كي داير هذا الانسان هذا اللي مخو كيتفرج في واحد كله تفاهه. بطبيعة الحال بعض المرات كنبغيو نضحكوا بطبيعة الحال عادي، ولكن باش تكوني واحد الانسانة اللي انت ديما متابعه غير في stories ديالها ولا هذا، كتشوفيها هي مشات، ها هي جات، هي فعلت، ها هي تركز، اشنو استفدنا؟ شنو استفدت الامة؟ انت اشنو استفدتي؟ مادام كتفرجي في هذا النوع ديال ال concept راه ما عمرك غادي دير لقدام. باغا تزيدي لقدام تفرجي في concept اللي غادي ينفعك، واصلا خاص يكون ما بقاش عندك الوقت باش تفرجي في ال concept ديال عباد الله. ثالث حاجة غادي نديروها في هذا العام وغنبداوها من دابا من شهر 12 باش من يجي شهر واحد يلقانا شديناها، هي انه غتنقصي الهضرة. غتنقصي الهضرة، فيك الهضرة بزاف، انا من هنا حسيت بك فيك الهضرة بزاف. غتسمعي اكثر ما تهضري، ركزي وشوفي الناس اللي واصلين راه كيسمعوا اكثر ما كيهضروا. علاش غتهضري؟ علاش المعلومة غتمشي تعطيها لعباد الله فابور؟ تجي وتقولي لها كيفاش ديري، ها فلانه اش دارت. المعلومة عطيها قيمة، عطي لراسك قيمة، ماشي اي واحد نهضر معاه وماشي اي واحد نخرج ليه كاع دوك المعلومات اللي انا تعرفت على قبلهم، ضربت ثمن على قبلهم باش نعرفهم وحفظت ولا نجي ونعطيهم لك انت فابور. لا، ما غنهضر حتى تكون الضرورة. ف 2025 غيكون عام كتصنتي فيه اكثر ما كتهضري. هضرتي قبل ما نهضر نعرف اش غنقول، اش هاد الهضرة اللي غنقول، واش غتنفعني ولا ما غتنفعنيش. ما غتنفعنيش ما عنديش نقولها، انا الهضرة اللي كنت غنقولها لكم ما غتنفعنيش ما غنقولهاش. قولي اللي غينفعك، قولي كلام طيب، ذكري الله، قولي شي حاجة اللي مثلا في مواضيع غتناقشي معاه في شي موضوع غيزيدك للقدام. اما قوة الهضرة خاوية، الشي راه فلانه دارت وفلان دار وهذا وهذا، ما عنده باش ينفعك. لاحظي انك ملي غتصنتي اقسم بالله واحد النعمة في السمع، غتعرفي بزاف د الحوايج، غادي تفهمي وغتبداي توقعي تشوفي وتسمعي بزاف د الحوايج. قاسم ملي كنتي كتهضري ما كنتش كتردي البال، انت ما مسالياش كتهضري دا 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 دا. ما كتركزيش. ملي تجلسي وتسكتي وتبقاي تشوفي في عباد الله، غتعرفي شكون حبيبك وشكون عدوك، شكون اللي معاك وشكون اللي ضدك، شكون اللي مسوق لك وشكون اللي لا، وهذا اش كيسوى وهذا اش كيسوى. غتولي ت observer مزيان وتعرفي كل واحد اش كيسوى وتعرفي اللعبة كيفاش دايرة. ملي كتسكتي، ملي كتكوني كتهضري. لا، واحد اخر اللي جالس ساكت وعارفك انت اش كتسواي. وثانيا ملي كتكون كتهضر بزاف كتفرشي راسك، كتفرشي دوك نقاط الضعف ديالك، فبنادم كيعرفك واش عندك ولا ما عندكش، واش كاينه ولا ما كايناش. فسكتي، خلي بنادم ما يعرفكش اش تحت راسك، وخدمي في السكات. ودابا دخلنا للمعقول. رابع حاجة خاص يكون عندك رؤية واضحة لانتي اشنو بغيتي تكوني في العام الجاي. مثلا انا، مثلا ماشي انا ولكن كمثال، في 2025 شهر 12 ديال 2025، يعني من هنا عام، غادي يلقاني واحد الانسانة ما بقاتش كتخاف من الناس، ما كنديهاش في اراء الناس، يلقاني واحد الانسانة شخصيتها واعرة، ما كندافع حد، ما كنسوق لحد. عرفتي ديك الشخصية، عرفتي ديك الشخصية شحال زوينة، تتكون تدير داكشي اللي بغات وما كديهاش في عباد الله. كنعرفوا هاد الشخصيات كاينين عندنا في المجتمع ديالنا، كيكونوا دوك الناس عايشين حياتهم peace بخير، قادين غرض، واصلين مزيان، غادي مزيان. فانت مثلا كتشوفي راسك غتكوني هاد الشخصية، ولا كتشوفي راسك كتقولي انا مثلا الناس خدامين وهذا، انا في 2025 غادي تلقاني دايرة الطوموبيل ودايره الدار وبعيد على صداع الراس. انا 2025 غادي تلقاني ناجحة، مفاليديه les modules ديالي، خدام مزيان، مرتاحة. انا خاصك واحد الصورة تكون واضحة، ماشي غير داكشي مبعثر غادي ننجح وغادي ندير وغادي ندير وغادي، لا، خاصك image، شخصيه، caractère. غتشدي ورقة وستيلو وغتقيدي انا في 2025 هكا، قولي انا في 2025 غيكون عندي كذا كذا، انا في 2025 غيكون عندي كذا. هادو من بعد ملي تكتبيهم شوفي هاد ال caractère ديال الشخصية كي داير، هاد الشخصية كيفاش كتخيلي. نساي راسك انت، قولي هذا واحد الشخص اخر فيه هاد المواصفات، كيفاش كتخيليه داير، كي كيتمشى، كي كيهضر، كي كيتحرك، مع من كيجلس، شنو الماكياج اللي كدير، شنو اللبس اللي كتلبس، كيفاش دايرة هاد الشخصية دي، كيفاش الطبع ديالها كيفاش داير، اللي غادي تخيليها. يعني هذه واحد خصك تجلسي مع راسك كما قلت لكم السكات، وتجلسي مع راسك وحتى حد ما تقول ماشي شوفي صحيبتي عرفتي شنو، راه مشيت درت واحد الورقة وكتبت فيها وقلت الشخصية اللي انا باغا نكون كيفاش تكون وتخيلتها، راه والله ما غتصدق لك شي وزه. جلسي مع راسك، كتبي هادشي في ورقة وسكتي وخدميه مع راسك. OK، شوف شحال من مرة كنأكد لكم على السكات. ملي تخيليها كيفاش تكون كتبيها كيفاش دايرة ووليها، ولي هذيك الشخصية كيفاش غنوليها. مثلا ديك الشخصية ما كديهاش في اراء الناس، ملي تجي في اي لحظة تحسي براسك ديتيها في راي شي شخص، قول بلاتي ديك الشخصية اللي انا باغا نكون في 2025 ما غاديش تديها في هضره هذا، donc دابا ما نديهاش فيه. ولو انك حاسه في خاطرك راك باقا كديها في هضرته، مثلي كيقول لك نكازه fake it till you make it، مثليها حتى تولي بصح. شي حاجة ما كتبقى تمثلها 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 حتى كتولي بصح، هكا بقاي تمثلي هذيك الشخصية اللي انت بغيتي تكوني في 2025 كي دايرة. كتفيق الصباح بكري وعلاش انت باقا خامله حتى 12؟ donc الا كانت هذيك الشخصية اللي انت باغا تكونيها في 2025 كتفيق الصباح بكري، خاصك من دابا تكوني بديتي كتفيق الصباح بكري. ديك الشخصية كتقرا الكتوبه، من دابا تكوني بديتي كتقرا الكتوبه. الطريقة اللي كتهضر بها ولا façon اللي كتحرك بها فمها نتحرك بحالها، الطريقة باش كتمشى نتحرك بحالها. donc ال vision اللي عندك انت على ديك الشخصية كما قلت لكم، هذه واحد العملية راه كبيرة بزاف، وراه كيدويو عليها الملايريه ديال العالم كامل والناس الناجحين، ماشي غير في الفلوس حتى في مجالات اخرى، حيت النجاح ماشي غير في الفلوس بطبيعة الحال. كلهم تيدويو عليها، تيقولوا انهم جلسوا مع راسهم ودخلوا وارتاحوا وتكالماو في واحد الثقيل والهدوء، وتخيلوا كيفاش غتكون هذيك ال version ديالهم اللي هما كيحلموا يكونوها وكانوها. دابا ما غنتسناش كاين شي حوايج ماشي غير بالفلوس، بحال طريقه المشي ديالها، بحال طريقه الهضرة ديالها، بحال الحركات ديالها، بحال الناس اللي مدورة راسها بهم. وخامس حاجة، وكما قلت لكم دابا حنا دخلنا في المعقول، خامس حاجة هي تخرجي من منطقة الراحة ديالك وتواجهي الخوف ديالك. بزاف منا باغيين نوصلوا لواحد ال version منا، مثلا كتقولي انا بغيت نجيب 19 في النتيجة، ولكن ما كتبدايش. علاش؟ حيت عارفه راسك اش كيتسناك، خاصك تحفظي وتسهري الليل وتفيقي بكري وتكتبي وتطلبي هادي على هاد الدرس وتطلبي هادي على هاد الدرس وتمشي تسولي استاذ. فغير داك الخوف من هاد المجهود كامل خاصك ديري، كتبقاي باركه في بلاصتك وتنهدي، خصني لا لا، خاصك تبداي. ما تفكريش بزاف، ناري تابعني بزاف تابعني بزاف، ما نفكرش هكا دابا في هاد اللحظة هادي خاصني نكتب درس، نكتبو دابا. ما تفكريش في غدا راه تا هو خاصك تكتبي درس وخاصك تحفظي، غير في هاد اللحظة هادي خلي تفكيرك حدو اليوم، تفكيرك حدو اليوم في الواجبات. ملي تبداي تخدمي صافي تفكيرك حدو اليوم، اليوم خاصني ندير غدا ونفكر شنو خصني ندير غدا وشنو خصني ندير فقط. الا فكرتي حدك غدا، ما تفكرش بعد غدا وبعدو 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 الشهر الجاي. فهداك الشيء ولا كيدير لك الخوف ملي كتبداي ديري داك الحجم ديال داك الشيء اللي خاصك ديري، الواجبات اللي عليك كتبداي تعظميه، خاصو بحال شي مرة مثلا كتكون جالسة في الدار خاصها تشقى، تقول لك ناري خاصني نحيد السدادر وخاصني نهبط الماعن نغسلهم وخاصني نحيد الفران نغسل موراه وخاصني نسيق. وخاصني نشمش المانط. اش كدير في الاخر؟ تدير حتى وزه من هادشي، تبقى تفكر خاصة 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 خاصة، ما كدير حتى وزه. فكر غير دابا خصني نغسل الماعن، une fois تساليهم ودابا نشطب، تساليهم دابا نهز السدادر. هكا غادي تكوني غادا مزيان ملي كتبقاي تفكري غير في الخطوة الجاية فقط. اما لو بقيتي تفكري في الخطوة اللي جاية من بعد، غتلقاي راه بزاف ديال الحوايج خاصك ديري، وغتدعقي، غتخافي، والعقل ديالك غيتخلع. هو اصلا ما مولفش يخدم بزاف، يقول لك زكي زكي بلاتي بلاتي اجي اجي شوف شوف التيك توك، شوف شوف، غتمشي. انت مشيتي، انت غاده. donc واجهي الخوف ديالك بانك ما تعظميهش، فهمتي؟ خرجي من منطقة الراحة. شنو هي منطقة الراحة؟ هي هذه اللي انت فيها دابا. تتكوني جالسة انت راك مرتاحة، واكله شاربه، كتفرجي في الدراما ديالك، كتاكلي، جالسة مع الدار، ولكن au même temps ما مرتاحاش. تقولي ما كرهتش كون خدمت هادي، كون درت هادي، كون راني دابا حيدت عليا ديك الحفاظه، كون راني مرتاحة دابايا من يجي وقت ال préparation امتحانات القرات انا déjà فاهمه، كون راني خدمت، كون راني درت مشروع، كون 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 بزاف. ولكن هادشي كامل علاش ما كديريش؟ حيت انت في منطقة راحة مرتاحة في هاد اللحظة انك تجلسي وتشدي ال télécommande. لا، هذه هي منطقة الراحة. فهاد منطقة الراحة هي فخ كتخليك كتقول لك شوفي انت مرتاحة دابا، انت مرتاحة دابا، ولكن راه الا بقيتي مرتاحة دابا غدا ما غتكونيش مرتاحة، فان بعد العسر يسر ويسر بعد عسر. فانت شنو سبقتي؟ اما تسبقي دابا العسر وتخلي اليسر لغدا، اما تسبقي اليسر دابا وتخلي العسر لغدا. انت اللي كتقري. اما هذه هي سنة الحياة، عسر يسر عسر يسر عسر يسر عسر يسر. فخاصك الا بغيتي واحد النتيجة تخدمي عليها، واللي ما كيخليناش نخدمو هو داك الخوف، حيت عارفين تابعانا تماره، فكنخاف نقضي داك الغرض، كنقول ناري شحال ديال التماره تابعاني. غير الخوف تيخليني ما ندير والو، حيت هذا هو الفرق بين اللي دار واللي ما دارش. الخوف كيجي لكلشي. واش تصحاب ديك اللي قارية ما جاهاش الخوف؟ راه هي قالت ناري تابعني حفاظه وتابعني وتابعني وخافت. لكن الفرق بينك وبينها انها واجهت داك الخوف وناضت دارت، وانت بقيتي باركه بلاصتك خايفة من انه خصك ديري وديري وديري. ما تخافيش، ما تخافيش، وبداي وما تفكريش بزاف، حيت كنفكروا اكثر ما كنديروا. donc ما تفكريش. وسادس حاجة قبل من اخر حاجة، وهي ما تقارنيش حياتك دابا مع حياتك اللي باغا توصلي لها في 2025. كما قلت لكم راه الا امنتي بانك في 2025 في الاخر غتكون حياتك مبدله، غتكون مبدله. Trust me، trust me. كنعرف ناس، كنعرفهم، عرفتي شنو هي ناس كنعرفهم، كنعرفهم مزيان، في عام واحد حياتهم تبدلات. عام واحد، اقسم بالله العظيم انا دابا كنتفكرهم ملي كنت معاهم شهر 12 العام اللي فات، وهما دابا فين كاينين في شهر 12 هذا العام. كنبقى نقولوا كيفاش لو اني رجعت في 12 شهر 12 العام اللي فات وقلت لها شوفي فلانه راه غيطرى لك وغيطرى لك وغيطرى لك وغتبدل حياتك وهاد المشاكل كاملين اللي عندك راه ما غيبقاوش، وراه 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 عرفتي شنو، والله ما كانت غتيقني، غتقولي اش كتخربقي من هادشي كامل في عام واحد غندير وندير وندير. وطرا وطرا. انا كنشوفها معجزه كيفاش حياتهم تبدلات من A حتى Z، كلشي تبدل. لك هزيتي بنادم وحطيتي بنادم اخر. علاش؟ خاص غير النية والعمل، تنوي وتخدمي على راسك. راه كاين كيتسناك محطوط، كيتسناك تمشي ليه، راسك راه ما يديرك حتى حد، ها هو محطوط، سيري ليه. واخر حاجة غنقول لكم في هذا الفيديو اللي هي واحد الحاجة باش يعني في هذا الشيء كامل اللي كنقول لكم فيه الخدمة وفيه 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 وفيه، واحد الحاجة اللي زوينة لكم نتوما وغتعطيكم واحد الراحة نفسية اللي فهمتوا، خاص الواحد فهمتوا هنا وهنا، فهمتوا ماشي كلشي خدمة. واحد الحاجة اللي تشوفوا كلشي فيه مجهود، ما تقولش هي دي حتى هي فيها مجهود، فدوى عرفت فيها مجهود، ولكن زوينة وحلوه وما يمكنش. هو تسامحي. شكون غنسامح؟ غتسامحي راسك وغتسامحي الناس. غنسامحوا كلشي، غنسامحوا الوقت، غنسامحوا الاحداث، غنسامحوا الماضي ديالنا، غنسامحوا الناس اللي عرفنا، غنسامحوا راسنا على داكشي اللي درنا، غنسامحوا كلشي، غنسامحوا الاشياء، غنسامح اي حاجة. ما يمكنش انت دابا باغا تدخلي 2025 وانت باقا معصبة من واحد البنت ضربتي معاه في 2019، من واحد البنت غدراتك في 2019، من واحد الولد دار لك شي لعبه في 2019، من واحد البنت دارت لك شي لعبه في 2019. راه ما يمكنش. 2019 قلتها بزاف. المهم اي عام قبل 2025 راه ما يمكنش تبقاي هازه هذا الحمل كامل فوق ظهرك وغضبي وتقاتلي وباغا تدخلي 2025. راه ما يمكنش. خاصني نطلق روحي. انا واحد النهار غلطت، مسامحة راسي حيت انا غا بشر، حتى انا كنغلط، مسامحة راسي. ملي غتدخلي 2025 غتدخلوها بواحد الطاقة جديدة، بواحد ال version جديدة منك، واحد الطاقة ما هز الهم لحد، ما متقله من جهة حد، ما مسوقه لحد، doesn't care about anyone، مسوقه غير لراسها والاهداف، وتتقول 2025 هو العام ديالي. كل واحد في حياته تيكون عنده واحد العام هو العام ديالو، تيقول لك في هذا العام تبدلت حياتي كلشي. عندهم واحد العام بالضبط في حياتهم كاملة هو العام اللي كتبدل فيه حياتهم. علاش ما يكونش هذا هو العام ديالك انت اللي تبدل فيه حياتك؟ واول حاجة خصك تلوحي عليك الاعوام اللي قبل، لوحي عليا الزمر، كلشي تلاح، لوحي عليا لوحي عليا 2024 2023 2022 2021 2020 2019 2017 2018، كلشي تلاح. وندخل 2025 انا وحده اخرى، انا وحده اخرى، ما كنعرفكش، ما كان شي الناس انا مابقيتش نبقى نعرفهم، ما كنعرفهمش. وحده كنتي حاقده على فيلم كدوز من قدامك كتخنزري فيها، صافي ما بقيتيش كتعرفيها. انا ما بقيتش كنعرفك، نتوما ما بقيتش كنعرفكم، انا راسي القديمة ما بقيتش كنعرفو، انا وحده اخرى، انا فدوه اخرى، انا جديدة، انا يلاه باقا كل طاقة وكل حياة وكل قدره في انني نحول حياتي كاملة في عام واحد. فاهم حاجة خصك ديري هي تسامحي، وإلا كنتي ما كتقدريش تسامحي الناس فانا حاولت، درت واحد المحاولة، درت واحد الفيديو قبل غنحطو لكم تصورته هنايا، دخلوا la chaîne ديالي غتلقاوها اصلا، فيه كيفاش تسامحي. هذيك طريقتي اللي انا كنسامح بها الناس، حاولي تستعمليها فممكن تعاونك. تقدري ما تسامحيش كل شيء ولكن غتسامحي واحد شوية ديال الناس، فهذاك كل ما سامحتي اكثر كل ما مزيان. وحتى نتيا تقدري ما تسامحيش راسك على كل شيء ولكن غتسامحي راسك على شي حوايج. فسامحي راسك على كل نهار ما كنتيش لابسه مقاد، كل نهار خسرتي مع شي فلانه، كل نهار ما جبتيش النقطة اللي انت باغا، كل نهار زلقتي في الزنقة وكلشي بدا كيضحك عليك، كل سامحي راسك على اي حاجة انت كتشوفي راسك لما كتفكرها كتقولي ناري شنو درت. No، هادشي كله غادي نسامحو وغنقولو let it go، this is life، this is life. طبيعة الحال هادشي كيطرا في الحياة. وهادشي اللي كان في الفيديو ديالي ديال اليوم، نتمنى تكونوا استفدتي، نتمنى يكون عجبكم الفيديو. الى عجبك ما تنساش ديري like وتخلي abonner باش فين ما نلوح فيديو جديد تشوفيه. دخلي شوفي راه عندي بزاف فيديوهات يقدروا يعجبوك، وهذا هو الانستغرام ديالي، دخلي ليه ديري abonner، كنلوح معكم وكنهضر معكم في ستوريات، كنهضر معكم بزاف بزاف. الحاجة بغيت نقول لكم هكا على السريع، فهي انك تبقاي تكرري هذاك الشيء اللي باغا تقولي، انا ناجحة، انا زوينة، انا قرايه، انا كنجيب العشرينات، انا خدامه مزيانه، انا الحمد لله عندي الفلوس، انا انا انا. بغيتك تهبطي هنا ال comments، يعني الثقة في راسك، وهبطي ال comments وتكون تكتبيها هكا كتبه، قولي انا ناجحة، انا زوينة، انا واصله لكاع احلامي، انا مرتاحة نفسيتي، انا متشافيه من الامراض ديالي. كتبي اي حاجة انت كطمحي لها هنا في ال comments هكا، كتبيها من قلبك، كتبي انا كذا انا كذا انا كذا، والله يسهل عليكم. وهادشي اللي كان فيديو ديال اليوم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر. سلامه.